موضة شتاء وخريف 2025. صباح الخير او مساء الخير ايا كان الوقت اللي وصلك في الفيديو. لو مهتم كملي معايا الفيديو. نبتدي بالالوان. اول حاجه الاخضرات او الزيتوني او الزيتي. اكيد انت ملاحظه ان هم ابتدوا ينتشروا دلوقتي ويطلعوا حوالينا. البنيات هنرجع نشوفها. البرغندي او مش عارفه ايه البرغندي دي، بس يعني مكانتش موجوده المسمى ده، اللي هو النبيتي اللي هو الاحمر الغامق او العنابي. فاهمه قصدي؟ اللون الكريز الغامق شويه ده. كده كده البيجات، الالوان اللي هي يعني البيجات، الالوان اللي هي الترابيه دي مكمله معانا، دي موجوده برضو من زمان وبتليق على كل حاجه. انا من نفسي بحبها قوي. الجواكت الاوفر سايز برضو مكمله معانا، ودي معانا من واحنا صغيرين برضو، يعني انا بحبها قوي الصراحه. الكارديان الطويل هيرجع تاني، يعني هيرجع يدخل حياتنا تاني. البدل بس يعني مش هنشوفها في ستايل رسمي، بس هي دلوقتي تحس ان هي بقت متماشيه يعني بشكل مريح. يعني اللي هي البدل هنشوفها، بدل النسائيه هنشوفها بشكل مريح، مناسب لخروجه، مناسب لخروج الصبح. هنشوفها بستايلات اللي هي الواسعه، تحسيها اوفر سايز شويه. وانا اعتقد ان انت اكيد برضو ملاحظه ده حوالينا. يعني الطبقات، ان انت تلبسي اكتر من طبقه فوق بعض، وان انت تنسقيهم مع بعض، زي مثلا اندر شيرت مع جاكيت او بلوفر تحتيه. الاوشحه او مش عارفه اسمها ايه، مش فاكره. الشال اللي هو الكبير ده هيرجع تاني. الطبقات عموما انت تنسقيها مع بعض بشكل يكون مريح للعين وفي نفس الوقت مريح وتحسي انت دفيانه كده. الاوشحه يعني او الشال الطويل او الكبير اللي هو العريض ده هيرجع تاني، وهتلاقيه منتشر الفتره الجايه. وهو اصلا يعني بتحسيه برضو زي ما قلت لك، اللي هو بتحسي احساس ان انت دفيانه كده وفي نفس الوقت شكلك شيك. البوتات الطويله هنرجع ندخل جواها البنطلون تاني، هتشوفيها بقى شموا جلد عموما يعني هترجع بقى موضه الكاوبوي الفتره الجايه دي، اللي هو الحاجات كمان اللي بشراشيب، اللي هي عارفه ستايل الكاوبوي ده، اللي هو اكتبي كاوبوي في جوجل هتفهمي قصدي ايه. البناطيل الواسعه برضو هي انتشرت من فتره بس مكمله معانا بقى، بس هنشوفها بقى بكل الاشكال. صوف، قماش، جينز، تقدري بقى تلبسيها على بلوفر، تلبسيها يعني تنسقيها زي ما انت عايزه. الاكسسوارات، الشنط الكبيره هترجع تاني، وهنحط لها اكسسوارات وهنحط لها حاجات بصي يعني الشنط الكبيره هترجع تاني. خلاصه الفيديو، انا مش بقولك في ناس لما بتسمع اللي هو ايه الموضه يعني انت لازم تلبسي كذا، لا. البسي اللي انت عايزاه. انا عن نفسي بحب وانا صغيره اصلا بحب الاوفر سايز، بحب اللبس ستايل معين كده. لو انت متابعيني من زمان هتحسي ان هو هتفهمي ستايل لبس ايه. بحب الالوان الترابيه. الفتره اللي فاتت دي يعني قبل ما اتابع حسيت ان انا عايزه البس زيتي، وكنت مقرره ان انا هشتري بنطلون زيتي، مش عارفه ليه. وانا بقلب بقى في دولاب ست الحبايب لقيت بنطلون زيتي، قلت والله ما انا شاريه. كان جميل جدا الصراحه، وعملت بيه الفيديو اللي فات، وخامته كانت ممتازه، واكيد مش هلاقي ده دلوقتي. فانت نسقي اللي انا بقوله لك. انا بس بكل حكايه انا بشاركك عشان تبقي ما فيش حاجه معديه عليك، ما فيش حاجه غلط عليك، ما تستغربيش حاجه لما تشوفيها، ما تقوليش هو ده رجع تاني، ده موجود. تبقي بس معانا على الخط يعني. لكن اللبس البسي اللي انت عايزاه، اللي يريحك، اللي انت حاسه ان انت مرتاحه فيه. ان شاء الله تنزلي بالبيجامه طالما انت بصيتي في المرايه وحاسه ان انا حاسه ان انا شكلي جميل، انا حاسه ان انا راضيه عن شكلي. انزلي انا بشجعك عن ده. وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا ان انتي اديتيلي من وقتك الثمين الذي لا يقدر بثمن. لو عجبك الفيديو اعملي لايك وسبسكرايب عشان تقدري تشوفي كل جديد. شكرا.